سلام البنات، جسبر تو الموند فا بيان. مرحبا بكم في القناة تاعنا المتواضعة. اليوم رانا رايحين نديرو قلب اللوز بطريقة سهلة واسمو قلب اللوز اكسبريس. طريقة سهلة، فريمون سهلة ومتاحة لأي واحد يقدر يتبعها. خطوات فريمون في متناول الجميع. دوك نبداو التحضير تاعو. نبداو افون بالشربات تاعنا. ندو الكاس تاعنا اللي نكيلو به كامل المقادير. نديرو لو سكر نورمال، 2 كيسان في ان كاسرول. ونزيدو عليها 4 كيسان تاع الماء، يعني 2 كيسان تاع السكر و 4 كيسان تاع الماء، ونشعلو عليهم النار. نشعلو عليهم النار ونحركو داك السكر، نذوبوه كامل في الماء. نحركوه بيان باش ما يقعدوش فيه ولا ما ينحرقش لو سكر هذاك. نذوبوه بيان ونخلوه يغلى لمدة واحد 10 دقائق هكاك حتى 15 دقيقة، حتى نشوفوه بدا يغلى. كي نشوفوه غلى ندو فنجال تاع ماء الزهر، ونفرغوه لداخل. ونخلوه على نار هاديه مده 15 مينوت وسي. وهنا نبداو التحضير تاعنا تاع لاباط تاعنا تاع قلب اللوز. ندو سميد الغليظ الخشين هذاك تخدم شغل الشيشه. ندو نفس الكاس تاعنا، نديرو 3 تاع سميد خشين، ونخلط له على فان كاس تاع سميد موين، سميد هذاك تاع المقروط، باش يجينا مليح ومتماسك قلب اللوز تاعنا. وكين هي سميد تاعنا نخلطوه بيان باش ينسجم داك الخليط تاعنا. نديروا له قرصه تاع الملح، ان تشوي تاع لو سيل باش ما يجيش قلب اللوز تاعنا صامت، بوغ يوغا ان غو باسكو السميد وحده يجي صامت ان تشوي. ونديروا له ان بو د لا فاني، شويه تاع لا فاني، قسمو غرفه صغيره تاع قهوه. ونخلطوا الخليط هذا تاعنا اسيك هكا باش ينسجم كامل. وفي هذه الاونه نروحو نبريباريو بواش نشمخوه. ندو 2 فيغ تاع لو سكر، 2 كيسان تاع السكر. انا ما نعمرهمش بزاف لي فيغ تاعي تاع السكر باسكو اوطون كي رانا حنديروا له ديك الشربات وسي لي ترو سكري، جيم با انا كيكون بزاف فيه سكر. سي بور سا انا راني درت غير كاس تاع السكر، ما درتش 2 كيسان، مي نورمالمون سي 2 فيغ.
وندي داك الكاس تاعنا نديرو نص تاع حليب ونص ما زهر، نفرغوه لداخل، ونزيد انا درت زبده وشويه الزبده ذوبتها ودرت شويه تاع الزيت معاه، خلطتهم ونديروه في هذاك الخليط تاعنا. ابخي نشدو لو ميكسور ونوسو الخليط تاعنا باش ينسجم كامل بيان، نديرو بيان كومسا داك السكر كاع يذوب ويدخل داخل الحليب والمزهر والزيت هذيك تاعنا الزبده، نخلطوه بيان. كي نخلطوه بالميكسور اوسي يجينا يولي عاقد دان بتي بو. واحد 3 مينوت هكا نستعمل الميكسور تاعنا. اي ابخي ندو داك الخليط تاعنا تاع السميد ونفرغوا فيه الخليط هذاك لو ليكيد تاعنا، نفرغوه كامل. ابخي نميلونجيو كلش، نخلطو كلش بين كويير بيان، نخلطو كلش بيان باش يشمخنا كاع داك السميد تاعنا، يكون عندنا خليط منسجم. نخلطوه بيان. وفي هذه الاونه نكونوا ديجا بريبارينا ديجا السنيوه تاعنا ودرنا لها ان بتي بو دو بور سور لي كوتي باش ما يلصقناش وكوا كو سوسوا. نديروا لها كامل الزبده ابخي. هنا نديروا لا موتي تاع الخليط هذا تاعنا، نديروا النص. كاين اللي ما يحبوش يديروا فيه اللوز يديروه وحده، يديروا كامل لا بات تاعنا يديروها في سنيوه، مي انا جو بريفير ندير ان بتي بو تاع اللوز في الوسط باش يجيني كي تاع لي ماغازان. ندردر شويه تاع اللوز سور لا بات، لا بروميير كوش تاع لا بات، اللوز يكون مرحي. ومن بعد ندي اوسي لو شوكولا اون بودر ولا الكاكاو، وندي هذيك كومون سابيل صفايه هكا، ندردرو شويه فوق اللوز تاعنا باش يمد اون كولور. عجل اللوز بيض جاي كي الحين شريتو انا مرحي، جاي سي ترو جاي بيض ما يبانش كي نوسوه. ندردرو شويه تاع الكاكاو ولا الشوكولا تاعنا sur toute la surface. Après كي ندردرو كامل نجيبو لاباط تاعنا الغاز تاع لاباط، نجيبو ديك لاباط ونبداو نديرو من الفوق، نسيو نديرو sur tous les côtés partout هكا باش ما يكونوش عندنا فراغات. نفرغوه كامل. ونسيو نسوو لاباط تاعنا بيان، نسيو نسوو هذاك السميد كامل بيان.
avec بلاد دين كويير نوصوها فون بيدنا هكا شويه باش ندردروه كاع بارتو باش يكون ان بو بارتو باش ما نخلوش فراغات. ابري نجيبو اون كويير ونمشوها هكا تو دوسمون فوقو، ما لازمش نعبزوه باسكو لو كان نفرصو فوقو شويه يجينا كومون دي يجينا معجن و كوك سوسوا ولا يجي سي بور سا يفو فار تو دوسمون هكا نمشيوه تو دوسمون باش يجي فريمون بيان وخفيف. ندو لا كويير ندوزو من الفوق بيان sur toute la surface mais tout doucement et en même temps نشوخوها بشويه تاع الماء باش ما يلصقش فيها السميد. باش يكون عندنا السطح تاعنا لامس هكا. après ندو لو كوتو تاعنا الموس et on trace tout doucement ما لازمش نهبطو لوكسون تراس لي مورسو ما لازمش نروحو حتى لو فون تاع السنيوات تاعنا نقطعوهم على حسب كيفاش حابين سا ديبون لا بغينا دي مورسو كبار ولا بغينا دي مورسو صغار. يجي فريمون قلب اللوز رائع. كي نكملو نقطعو هذوك لي مورسو تاعنا ندو شويه تاع اللوز نديروه في الماء السخون باش نقشروه نديروه يشمخ شويه. انا كي قطعنا قلب اللوز تاعنا ونديروا له دوكا اللوز فوق شاك حبه. ابري ندو ان بتي بانسو ونجوزو فوقها un petit peu avec du beurre. وبعد هذه المرحله ندخلوه في الفور. الفور يكون سخن ديجا صافي بوندون ان مومون نديروه بوندون ا بي بري 45 مينوت نخلوه يحمر بيان. كي يطيب لنا لازم يكون حمر بيان باسكو كي نديرو فوق الشربات يتبدل اللون تاعو يولي يتفتح اللون تاعو. نديرو الشربات هكا لا مواتشي نديروها ونعاودو نرجعوه في الفرن تشوفي باش يشرب. ديجا رانا نشوفو كي رانا نديرو الشربات راه يشربها تو سويت تالمون هو سخون والشربات تكون بردت. نفرغو هكا كي يشرب نزيدو نفرغو له ابري لو ريست نخلوه يشرب بيان. ابري نديرو له البابي من الفوق باش يقعد رطب ونخلوه او مينيموم واحد 5 à 6 heures
باش يشرب بيان ديك الشربات تاعنا. ورانا نشوفوه هنا فرانشمون لا كولور تاعو شابه وميم ماشي يي با دور. وها هو هنايا نشوفوا بيان ديك الطبقه تاع لو كاكاو اللي درنا مع اللوز. وش هي طيب